عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أخصائية التخاطب بسمة حسين. حلقة النهاردة حلقة جميلة برضو زي ما احنا متعودين، وهي عن علاج اللجلجة. ازاي بنعالج فعليا كده اللجلجة؟ يعني لو جالي حد عنده مشكلة وهو اللجلجة أو التهتهة زي ما بنقولها، أبدأ أعالجه ازاي كأخصائية تخاطب؟ هقول لكم حالا خلال الفيديو، بس ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا الجرس وتدوسوا على اختيار الكل عشان يوصل لكم كل فيديوهاتي وتقدروا تتابعوني. في اساليب بنستخدمها كاخصائيين تخاطب في علاج اللجلجة. يعني انا هقولك النهارده حلقة يعتبر كنز كده من كنوز التخاطب، او شغلنا احنا كاخصائيين تخاطب اثناء الجلسة. بنعمل ايه لما بيجيلنا حد عنده لجلجة؟ في اساليب كده معينة بنستخدمها عشان نجرب نشوف انهي اسلوب هيتناسب معاه. بس في الاول احنا بنجرب اكتر من اسلوب، والطريقة اللي بنلاقيها فعالة بنبدأ نكمل بيها على طول في جلساتنا. هقولك كل الاساليب عشان انتي كأم عايزة تستخدميها مع طفلك. شوفي انهي اسلوب هيناسبه وابدأي معاه فورا، وانا هقولك ايه هي الاساليب حالا. اول اسلوب بنستخدمه هو صرف الانتباه، وطبعا انا هفهمك معنى كل عنوان، بس هقولك كل الاساليب عناوينها الرئيسية وهكلمك عن كل اسلوب. تاني حاجة وهي الايحاء. تالت حاجة الاسترخاء. رابع حاجة العلاج النفسي. خامس حاجة العلاج السلوكي او تعديل السلوك. قبل ما اقولك الاساليب دي معناهم ايه وازاي بتبداي تشتغلي بيهم وتعمليهم بالظبط، هقولك على حاجه مهمه جدا بتسبق كل الاساليب دي، وهي حاجه اسمها التدخل المبكر. دايما بشدد على عمليه التدخل المبكر، وقد ايه هي مهمه وقد ايه بتساعد في العلاج. يعني كل ما بنكتشف المشكله بدري وما بنأخرهاش ونقول ده بكره هيتعدل لوحده، الموضوع بيتحل اسرع طالما تدخلنا مبكرا او تدخلنا بدري. كل ما كان سنه صغير العلاج بيبقى اسرع واسهل. لكن لو المشكله فضلت ثابته مع طفلك لسنوات طويله وبعدين جايه تفكري يا ده بقاله سنين مش راضيه تخف لوحدها، هتلاقي الموضوع صعب جدا في علاجها، لان هو خلاص اتعود على المشكله دي وبدأ يتعايش معاها وبيستخدمها. طيب، هنمسك دلوقتي اول اسلوب وهو اسلوب صرف الانتباه او التظليل. يعني ايه التظليل او صرف الانتباه؟ اول حاجه انا بقعد الفرد قدامي وببقى حاطه في بالي جدا ان سبب اللجلجه عنده او التهتهه هو ان هو مركز في طريقه كلامه وعارف ان هو هيتهته، فبالتالي كل ما بيتكلم بيتهته لان هو مركز جدا ومتوقع التهته. فانا دوري ايه بقى كاخصائي تخاطب؟ ان انا ابدا اصرف انتباهه او اجذب انتباهه لحاجه تانية ينشغل فيها وهو بيتكلم. زي مثلا ممكن اعمل ايه؟ اقول له اتفضل بعد اذنك احكي لي القصه دي، ومعلش وانت بتحكيها ممكن تركب لي مثلا بازل معين، تركب لي مكعب معين، ترسم لي شجره، ترسم لي اي رسمه انت بتحبها وانت بتحكي. فبالتالي هو هيكون مركز جدا في الرسمه وبيحكي يعني بطريقه طبيعيه جدا ومش مركز في طريقه كلامه. وعلى فكره حققت نتائج جميله جدا جدا مع حالات كتير، بسبب ان هم فعلا متوقعين ان هم هيلجلجوا او ان هو هيتهته، فبالتالي بيبقى متوقعها فبالتالي بتحصل عشان هو اللي موتر نفسه او مركز في طريقة كلامه. دي النقطة الخاصة بصرف الانتباه. طيب ايه بقى التظليل او ايه المقصود بالتظليل؟ التظليل دي ان انا اكون شادو او ان انا اكون ظل بصوتي للمتلجلج نفسه او اللي بيعاني من اللجلجة او بيعاني من التهتهة. يعني ان انا اخليه وهو بيتكلم في موضوع، او مثلا هنقول جملة معينة انا بقولها معاه في نفس اللحظة. يعني انا بظلل على صوته، ساعات بخلي صوتي اعلى من صوته عشان هو يسمع صوتي انا، وبالتالي هو بيقول فصوتي اللي بيتقال بطريقة صحيحة يثبت في عقله، وبالتالي هيتعود على طريقة الكلام بطريقة صوتي. فاجي اطلبها منه واقلل يعني مستوى صوتي او اوطي صوتي، بمعنى اصح اخلي هو اللي صوته يبقى اوضح شوية، هيبدأ يتوقع طريقتي انا او صوتي انا فهيقولها بنفس الطريقة بتاعتي. الطريقة دي طريقة جميلة جدا جدا جدا، بس لو عرفتوا تطبقوها صح. هقولك دلوقتي مثال كده عملي عشان اوضحها لك اكتر.
اني مثلا هتفق دلوقتي انا وهو ان احنا نقول جملة طويلة شوية، زي مثلا محمد بيلعب بالكورة في النادي مثلا. متوقع ان هو هيتهته فيها كتير جدا. ابدا انا اعمل ايه في الاول خالص؟ هقول له يلا نقولها مع بعض، يلا نبتدي مع بعض. واحد اتنين تلاتة. محمد بيلعب بالكورة في النادي، وخلي صوتي اعلى منه بحيث اظلل على صوته. هو هيتهته وده عارفاه، بس انا بسمعه صوتي بالطريقة الصح اللي المفروض ينطق بيها. طب يلا نقولها كمان مرة. محمد بيلعب بالكورة في النادي. هلاقي مرة على مرة التهتهة دي بدأت تقل، بدأ هو يقلد طريقتي ويقولها بنفس نبرة صوتي. يلا كمان مرة. محمد بيلعب. ممكن بعد 5 أو 6 مرات ألاقي إنه بيقولها بدون تهتهة تماما، ولدرجة إن أنا ببدأ بقى أقلل صوتي وأنا بقولها معاه في نفس الوقت. بيبدأ خلاص انسحب انا بصوتي خالص واقول له هي قول لي الجملة كده وبصوت عالي ويلا وبسرعة عشان ما خلوش يركز في طريقته. هيبدأ يقولها لي وفعلا حققت نتائج هايلة جدا جدا جدا. بس اهم حاجة الممارسة الدائمة، يعني ما ياخدش السيشن او الجلسة النهاردة ويفضل طول الاسبوع بيتهته في البيت ومحدش بيمارس معاه موضوع التظليل في البيت. فالموضوع محتاج وقت ومحتاج جلسات مكثفة عشان نبدأ خلاص هو هيبقى عادة سلوكية ويتعود على طريقة الكلام دي. اسلوب جميل بقى الاسلوب الجاي ده، وهو اسمه اسلوب الايحاء. يعني ايه اسلوب الايحاء؟ من الاخر كده هو تنويم مغناطيسي. محدش يضحك عليه، لان هو فعلا فعلا العلماء عملوا عليه تجارب هايلة جدا وفعلا اثبتت النجاح. بس فيها حاجة بسيطة جدا. العلماء عملت تجربة على الافراد اللي بتعاني من تهتها، وبدأوا يعني يعملوا لهم عملية تنويم مغناطيسي ويخلوهم يتكلموا وهم نايمين نوم مغناطيسي. وبالتالي هي دي صورة تانية من صور صرف الانتباه، ان الواحد ما يكونش مركز في طريقة كلامه، هو في حالة دلوقتي مش في وعيه الأصلي. وبالتالي بيبدأ يتكلم ويخلوه يتكلم كتير جدا وفي مواضيع متعددة كتير قوي عشان يبدأ يتعود على طريقة الكلام الطبيعية. في طبعا حالات كتير نجحت جدا، وان هي يعني كان اعتقاد منهم ان هم لو الفرد اتعود على طريقة الكلام دي وهو في حالة التنويم المغناطيسي في حياته الطبيعية لما يقوم ويتعامل عادي خلاص هو اتعود عليها فهيتكلم بطريقة طبيعية. طبعا ظهرت النتائج ان مش كل الحالات خفت على الطريقة دي، لان كان بتختلف من فرد لتاني. يعني كان في حد بيبقى متقبل الطريقة دي وعنده استعداد عشان بس يتعالج، وفي حد تاني لا ما كانش مقتنع بيها ورفضها وبالتالي ما تعالجش. الاسلوب التاني لعلاج اللجلجة وهو الاسترخاء، وده برضو احنا كأخصائيين بنشتغله. احنا ما بنشتغلش التنويم المغناطيسي، احنا بنشتغل الحاجات اللي فعلا بتجيب يعني نتائج جميلة جدا وبتبقى حاجات فعالية قدامنا. الاسترخاء، احنا كأخصائيين بنبقى واثقين مليون في المية ان اللجلجة او التهتهة بتيجي نتيجة عن توتر، ان الطفل ده اتضرب كتير، الطفل ده دايما مضغوط، الطفل ده ما عندوش ثقة في نفسه، في مشكلة نفسية عنده سببت توتر فأدت للجلجة. فمطلوب مني كأخصائي ان انا اساعده على الاسترخاء والهدوء اثناء الكلام. وبالتالي وهو هادي وبيتكلم بطريقة فيها استرخاء هيبدأ يطلع الكلام كله في منتهى الهدوء ومفهوش ولا مرة لجلجة، يعني ولا هيلجلج في أول الكلمة ولا في نصها ولا في آخرها. كل الاعتماد على الهدوء والاسترخاء. لأن خلوا بالكم احنا بنبقى عارفين برضو ان الفرد الطبيعي يعني ما عندوش اي مشكلة خالص، يعني ما عندوش لجلجة اصلا، وهو محطوط تحت توتر ممكن يحصل له لجلجة. فاللجلجة جاية من التوتر الشديد. والمشكلة بقى بتاعت الأفراد اللي بيعانوا من اللجلجة دي بصورة دايمة إن هم مضغوطين أو اتضغطوا لفترة كبيرة، وخلاص ممكن الضغط ده خلاص مشي واختفى بس ساب أثره اللي هي اللجلجة. بس المشكلة اللي احنا بنقع فيها إن هو اتعود على طريقة الكلام بالتهتهة دي أو اللجلجة. طيب احنا دلوقتي قلنا إن الفرد بسبب التوتر او القلق هو ظهرت اللجلجه. طب طبيعي الطفل ده محتاج ايه؟ اسلوب كمان من اسلوب علاج اللجلجه وهو العلاج النفسي. لازم يبدا يروح لطبيب نفسي او اخصائي نفسي يواجه مخاوفه وتوتره ومشاكله
ويكلموا فيها ويفهموا ان هي بسيطة جدا وبتعدي، وان الموضوع ما يستاهلش كده خالص، وانه لازم يتفهم كده ويعدي المرحلة دي. يعني بياخد زي جلسات تهيئة وعلاج نفسي. اخر نوع من انواع علاج اللجلجة او التهتهة، انا خلاص قربت الجلج في فيديو النهاردة. اخر علاج هو العلاج السلوكي. ان انا خلاص انا وصلت الطفل في الجلسات بالتضليل وصرف الانتباه، وعن طريق كمان الاسترخاء. انت ناقص تتعدل سلوكيا من ناحية ايه؟ مش سلوك ان هو بيعمل سلوك غلط، لا، سلوك التهتهة انت اتعودت عليها فاصبحت عادة سلوكية. لازم نخرج بره الاطار ده، ولازم تتعود على طريقة الكلام الصح. فده علاج سلوكي، ولازم في المرحلة دي ان انا بشارك الاسرة فيها، وبخليهم هم كمان في البيت اخصائيين ويتعاملوا مع الطفل بطريقة صح عشان يبدأ يغير طريقته وما يستسهلش التهته. بكده حلقتنا خلصت النهارده. اتمنى اكون فدتكم في فيديو النهارده. ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناه وشير للفيديو، وتدوسوا على الجرس واختيار الكل عشان كل فيديو انزله يوصل لكم على طول وتقدروا تتابعوني. كان معاكم اخصائيه التخاطب بسمة حسين.